Bienvenidos hermanos. اللي باقي كيتلف الفرق ما بين ser و estar يشوف هذا الفيديو، ان شاء الله يكمل معايا حتى الاخر. اول حاجه hablemos del verbo ser اللي هضرنا عليه déjà، ولكن نفكركم به حيت مهم بزاف. Ser، ال verbo ser هي تكون، normalement الفعل ديال شي حد كاين كان. المهم ser واحد كنستعملوه في شي حاجة اللي ما كتبدلش، بحال كما هضرنا عليها la profesión، الجندر ديالك، soy hombre ولا soy mujer، la nacionalidad ديالك، soy marroquí مثلا، soy español، soy colombiano. المهم la nacionalidad تاعك ما كتبدلش و la profesión ديالك ما كتبدلش و اي حاجه، اي صفة ما كتبدلش كنستعملو مع le verbo ser. وهنا عندنا la conjugación ديالو في ال presente de indicativo اللي هو المضارع، اللي هو اسهل tense في ال español وفي كاع، اصلا هو ال tense ديال ال base في كاع اللغات. هنا عندنا la conjugación ديال verbo ser: yo soy، tú eres، él o ella es، usted es، nosotros somos، vosotros sois، ellas ellos son، ustedes son. عندنا أمثلة مثلا yo soy estudiante، soy estudiante، ال fact تاع انك estudiante راه ما كيتبدلش. Tú eres inteligente، هذه صفة فيك ما كتبدلش. Ella es simpática، simpática هي شي حد زعما كيعجبك تبقى معاه، شي حد زعما شخصيته زوينه، simpático. Usted es profesor، هادي la profesión، استاذ. Usted es profesor، استاذ ديال الاحترام by the way، كتستعمل ديال الاحترام، بلاص ما تقول tú كتقول usted، زعما باش ديك la personne تكون كبر منك ولا شي حاجه. Nosotros somos amigos، حنا اصدقاء، somos amigos هادي ما كتبدلش هي. Vosotros sois de España، هاد sois كتستعمل بزاف في اسبانيا صراحه، ما تستعملش بزاف Latinoamérica. المهم vosotros sois de España، يعني هادي la nacionalidad، la nacionalidad ما كتبدلش. Ellos son hermanos، هما خوت، هادي ما كتبدلش حتى هي حيت هما ضد مع بعضياتهم. Ustedes son extranjeros، ustedes، usted و ustedes كتستعمل غير الاغلبية في اسبانيا صراحه، ما كتستعملش بزاف في بلايص الاخرين، ولكن هي ديال الاحترام، بلاص ما تقول tú ولا شي حاجة تادريسا مع شي شخص كبر منك ولا هذا بشي طريقه هذا، كتقول ليه usted من الاحترام. Donc دابا نشوفو ملي بينا شنو هو ال verbo ser، غنشوفو شي adjetivos con el verbo ser، غنشوفو النعوت اللي غتستعمل غير مع هاد ال verbo ser، يعني شي حاجة اللي كتبقى constante اللي ما تتبدلش. اول adjetivo هو inteligente، اللي العكس ديالها هي tonto. Inteligente هو شي حد ذكي، tonto هي مكلخ، و tonto معيوره صراحه، بلا ما تستعملوها بزاف، tonto تعتبر معيوره، ماشي زعما هي مكلخ، ولكن معناها ماشي. Inteligente والعكس ديالها قلنا هي tonto. Por ejemplo، ella es inteligente، هي ذكيه، ella es inteligente. ولا مثلا ella es tonta. Inteligente by the way ما كتبدلش، لا ما كتبدلش مع ال género، ما كتبدلش مع mujer ولا hombre. المهم تنهضروا على هذه القضية في الاخر ديال الفيديو. ثانيا عندنا alto والعكس ديالها اللي هي bajo. Alto هو شي حد طويل، bajo هي شي حد قصير في القامة ديالو. Por ejemplo، eres alto. الا هضرت مثلا مع شي، هضرتي مع صديق ديالك، كتقول ليه مثلا eres alto، يعني انت طويل في القامة ديالك. ندوزو hermoso و feo. Hermoso مشهورة بزاف اصلا هاد ال adjetivo. Hermoso هي شي حاجة زوينة ولا شي حد زوين، feo هي خايب، حتى هي صراحة كتستعمل ككلمة خايبه، ولكن ما عرفتش feo المهم معيوره حيت feo هي خايب. Por ejemplo، él es hermoso، حيت قلنا نقدروا هو زوين، حيت قلنا نقدروا هاد ال adjetivo نستعملوه مع اشخاص ونستعملوه على شي بلاصة مثلا زوينة ولا شي objeto. ندوزو ل delgado و gordo. Delgado هي رقيق و gordo هي شي حد ماشي رقيق. Por ejemplo، mi hermano es delgado، يعني خويا، es delgado يعني خويا رقيق. Gordo. يعني شي حد زايد شوية في الوزن، يعني ما رقيقش وصافي. Okay، ندوزو. Limpio و sucio. Limpio هي شي حاجة نقيه، limpio هي نقي، العكس ديالها هي sucio اللي هي موسخ. Por ejemplo، la habitación es limpia، يعني l'habitación اللي هي البيت، es limpia، البيت نقي، la habitación es limpia. والعكس ديالها هي sucia، sucia هي موسخه، حيت la habitación sustantivo femenino، la habitación. ندوزو tranquilo، ruidoso. Tranquilo هي tranquille، ما فيها صداع، ruidoso هي فيها صداع، شي بلاصة فيها صداع. مثلا انا هنايا el barrio es tranquilo، يعني الحي es tranquilo فيه سكيت. Tranquilo العكس ديالها ruidoso. Joven و viejo. Joven هي jeune، مثلا yo soy joven، yo soy joven. Viejo، viejo هي حد كبير في l'âge، viejo. Por ejemplo، هنا الناس استعملنا viejo، su abuela es vieja، tiene 90 años. Su abuela es vieja، tiene 90 años. علاش زدت لكم هذيك tiene 90 años؟ باش تزيدو تفهموا معنى vieja. Vieja هي عندها l'âge ديالها كبير، كبيرة في l'âge. واخا باقي ما قريناش los números، ولكن نزيد نعطيكم شوية شي معلومات. 90 هي 90. ندوزو grande، العكس ديالها هي pequeño. Grande هي شي حاجة كبيره، pequeño هي صغيره. Por ejemplo، la casa es grande، يعني الدار كبيره، la casa es grande. Caro و barato. Caro هي غالي و barato هي رخيص. Por ejemplo، el oro es caro porque es un metal muy escaso. شنو معنى هاد الجملة هادي؟ El oro اللي هو الذهب، es caro، caro قلنا هي غالي، porque es un metal حيتاش هو واحد ال metal muy escaso. شنو هي escaso؟ هذا واحد ال adjetivo حتى هو، ولكن شوية يعني ما تستعملوش بزاف، هي نادر، escaso نادر. قلنا el oro es caro porque es un metal muy escaso، يعني انه نادر بزاف. دابا ندوزو لواحد الحاجة مهمة بزاف اللي ما كنتش هضرت عليها في الفيديو اللي قبل. ندوزو لل género. دابا عندنا los sustantivos، الاسماء بالاسبانيه، los sustantivos. هادوك los sustantivos كاين عندنا، الا بغينا نهضروا عليهم بواحد الطريقه، ما عندنا الجندر بحال في ال français، بحال الفرنسيه، عندنا ال género. ال género يا femenino، masculino، على حسب واش كنهضروا على una mujer، ديك الساعة غنهضروا على femenino، على واحد المراة، وإلا كنا كنهضروا على un hombre، ديك الساعة غنهضروا على masculino. Por ejemplo، دابا الا عطيتكم واحد l'adjetivo من هادوك اللي عطيتكم قبيله، مثلا feo. Feo قلنا هي خايب. Feo الا كنا نهضروا على un hombre، على راجل، نقول feo، él es feo. ولكن الا بغينا نهضروا على una mujer نقولوا ella es fea. Donc شنو تبدل هنا؟ بدلنا من ال o، كان كيسالي في ال o ولا كيسالي بال a. Por ejemplo، نعطيكم مثال اخر، Limpio مثلا. Limpio هي نظيف. فاش غنهضروا على مثلا la pared، la pared اللي هي الحيط، la pared es limpia، una pared، حيت femenino ماشي masculino. اي حاجة الا كان género تاع هاد la cosa ولا la persona femenino، الا كانت una mujer، ولا كنا كنهضروا على شي اي un objeto اللي ال género ديالو femenino، l'adjetivo هذيك ال o اللي فيه كنبدلوها a، simplemente. ما تعقدوش راسكم امور هادشي. اي adjetivo، اغلبية ديال هادو adjetivo ات اللي كيبدلوا ال género، by the way، حيت كاينين وحدين ما كيبدلوش ال género. مثلا inteligente، inteligente ما كتبدلش الا كنا كنهضروا على una mujer ولا كنا كنهضروا على un hombre، ما كاينش فرق. دابا ندوزو لل verbo estar. ال verbo estar، اي حاجة قلتها على ال verbo ser شدها قلبها. ال verbo estar كنهضروا على شي حاجة اللي كتبدل، اي حاجة كتبدل، شي صفة تتبدل غتستعمل estar، simplemente. ما تبقاو تفكروا بزاف، استعمل ser ولا estar. كاينه، غتعرفها une fois غادي تفكر تعرف هاد الفكرة هادي، غيولي يجيك ساهل تستعمل ser ولا estar، ما غتبقاش تفكر بزاف قبل ما تستعمل. Donc ملي قلنا انه estar مع الصفات اللي كيكونوا كيتبدلوا، نعطيكم امثلة ديال بعض النوعات ال adjetivos اللي غتستعملوها مع estar. Por ejemplo, estoy contento ولا ella está contenta. عطيتكم هنا la versión masculina و femenina باش تولفوا عليها شويه. ندوزو deprimido. Deprimido هي كما مكتوب في الشاشه، هي زعما شي حد كيحس براسو ما مزيانش. Enfadado هي غضبان. Satisfecho من la satisfacción، يعني زعما فخور بشي حاجه. Furioso هي غضبان ولكن بزاف. Sorprendido, sorprendido, estoy sorprendida، زعما هي شي واحد متعجب، زعما شي حاجه، شاف شي حاجة اللي فاجاتو، sorprendido. Asustado هي خايف، هي مخلوع، asustado. Enamorado هي in love. Enfermo هي مريض. Preocupado هي شي حد كيفكر في شي حاجة شاغله ليه بالو، preocupado. Decepcionado من la decepción، يعني مخذول. Harto هي تكون بحال اللي كتشك شي حاجة بحال هكاك. De buen humor هي estoy de buen humor hoy، يعني عندي واحد ال mood زوينه. De mal humor هي العكس ديالها، عندي واحد ال mood خايبة اليوم. A disgusto هي معيف من شي حاجه، و a gusto هي مزيان، يعني فرحان بشي حاجه، يعني مزيان، ماشي حاجه، ماشي disgusted. Okay، دابا غندوزو لواحد الحاجة اخرى، حيت كما كاينين adjetivos اللي كتستعملوا غير مع ser وكاينين adjetivos اللي كيستعملوا غير مع estar، كاينين adjetivos اللي كيستعملوا مع ser و estar في نفس الوقت، و كل مرة كيعنيو شي حاجة مختلفه. اجيو نشوفوا الامثلة على هاد ال adjetivos. عطيتكم هنا واحد خمسة الامثلة غير باش تفهموا انه ماشي كاع ال adjetivos كيتستعملوا غير مع ser ولا غير مع estar. المثال الاول هو listo. Listo, soy listo، فاش كيتستعمل مع ser، مثلا yo soy lista يعني inteligente، كيعني الذكاء. ولكن فاش كتستعمل مع estar، están listos، يعني واش نتوما موجدين، واش نتوما موجودين. Listo فاش كتستعمل مع estar كتعني واش واجد، و كتعني راك واجد، وفاش كتستعمل مع ser كتعني la inteligencia، كتعني الذكاء. مثلا نشوفوا واحد اخر، claro. مثلا نقولوا el libro es azul claro. El libro es azul claro كنهضروا على اللون ديالو، هي العكس تاع oscuro اللي هي مظلم، claro هي باهت. فاش كتستعمل مع estar، está claro، يعني واش باين، زعما واش شي حاجة باينه، obvia, una cosa obvia يعني شي حاجة مسلمه. Está claro يعني شي حاجة باينه، شي حاجة مسلمه. العكس ديال الا استعملتها مع ser اللي كتعني لك es claro، كتعني لك العكس ديال مظلم، كتعني لك شي حاجة بارده. ومثلا rico اللي تاهي كتستعمل بزاف، وبعض المرات فاش تسويتشي ما بين ser و estar الناس ما كيبقاوش يفهموا شنو الفرق. Rico, ser rico هي تكون لاباس عليك، ser rico. Él es rico, es un millonario، يعني مثلا شي حد لاباس عليه و millionaire. ولكن مع estar، la comida está rica، يعني deliciosa، كتعني deliciosa. Yeah, so هادو بعض الامثلة اللي ما بين ser و estar. هادو بعض ال adjetivos اللي تستعملوا مع ser ومع estar. وما تنسوش انا نقول لكم واحد النصيحة ديال la práctica, la práctica, la práctica. بغيتي تتعلم un idioma، ضروري خاصك تدير practice يوميا يوميا يوميا، و ما تخلعوش من الهضره. هضروا، عبروا، واخا ما عندكمش suficiente ال vocabulario، ما عندكمش la conjugación، ما شادينش داكشي 100%، ولكن خاصكم تحاولوا، خاصكم ديروا la práctica ديالكم يوميا، تحاولوا تقولوا واخا غير جمله، واخا غير خمسة الجمل. مهم اليوم غدا، اليوم غدا. Con la práctica se aprende, con la práctica se aprende، مع la práctica كتعلموا. وما تنساوش اخوتي، هنا سالينا الفيديو، ما تنساوش ديروا لي subscribe في تيك توك وفي يوتيوب. وتخليو لي شي like و comentario، وقولوا لي في los comentarios كيفاش كيجيكم، شنو بغيتو صراحه. قولوا لي في comentarios cómo están hoy. الا سولتكم cómo están hoy باش تجاوبوني، استعملوا شي adjetivo من هادو اللي قلنا استعملنا مع estar، وقولوا لي في ال comentarios cómo están hoy، يعني كي دايرين اليوم. Bye bye، hasta luego.